والله، شلونكم؟ صباح الخير. اليوم ويانا عريس جديد حنين بعده بحيله، اهم من الصبح قاعد لها اليوم. شماي. حبيبي بس تكمل ام الريوق. وياكم عريسكم الجديد الك حيل، اليوم قاعد لها من الصبح يدق لها دق كأنه فرحان، يعني بداير نايم الساعة 11 وقاعد اليوم من الصبح اما جيت. اختلف هذا عريس، اختلف، قاعد من 5:30 رحت جبت طليان نذبحها لجماعتنا على مود يتعشون. حلو والله، ايه. رتبتهم الوضع، انا اهم شيء عندي الولد العازمهم واصدقائي، وهذا كرار تعبان معدته كلش اليوم تعبانه. اقول لك صدق كرار تعبان اليوم شي. راح نتريق، انا لا اقعد هيك ما ادري صينية. انا ما ما تدري؟ انا عريس ما ما ياكل، حتى ما ياكل. رايحين مو تجون ورانا، اقول ما اجد مو تجون. هاي يمه، والله واديك يمه. رحم الله والديك. والله واديك يمه. يطول عمرك ان شاء الله. الله يستر عليك يمه، يطول عمرك ان شاء الله. يوم عرسك ان شاء الله. وين جاي فوليوم بنزين؟ ايه. وها جاي فوليوم بنزين كان ليش هيك بس؟ مو خابرتك انا يا اخي، مو خابرتك. ليش هيجي؟ مخابرك انا بال9:30، هسه الساعة بال10:30. شوف وقفتهم. راح اجيب القاطره. والطلاب المدير ناخذ مصير السيارة. توقفون عدل. ناخذها بعد نروح الحمام. صديق كذي مسجلين غياب، انتم واقفين هيك وقفه اصطفاف. من هسه قلت لكم اللي يريد يتزوج يجي للوطني ياخذ له هديه مرتبه جالكسي 4 6 يعني الموجود هناك. إيه. شنو مليون مو خساره، يعني واحد يتزوج مثل ما تقول يصبحها بتليفون وهديه وهذا، صحيح ولا لا؟ صح، فلازم يقولون من الصبح من إيه، تتزوج تقعد الصبح. من تقعد تاخذ موبايل لها، تزوجكم تاخذ لكم موبايل وهاي الشغلات لها من الصبح. شنو منين؟ من الوطني شرط ايه، صب وصلب، مو تروحون تشترون من عندهم لا غاليين. بسعر الجمله. ايه. وروح قرار خوي ما تظل هيك، لازم نزوجك وشوي، يعني انت بعد كبرت بالعمر وهاي جماعتك كلها عرست. لا لازم تتزوج، انت ظليت بس انت عندي زواجتها كلها كرار صدق كذي عالم دي تفرح. إيه، بعدكم شباب. صباح الخير. صباح النور. ابو حيدر العلم والله من الصبح. شبابنا شلونكم؟ فدوى شلون قلبك. صحتكم؟ شنو اخباركم؟ ويا هلا يا هلا وكثير الهلا بيكم. بعد روح شوف حياكم شوف الله. خياط واخلاقه هيك، بعد انتم توقعوا يعني اذا لزم البدله شو يسوي بيها؟ بعدك. إيه. لازم في البيت. يا ابويا راح نجيب الغاط مال العريس ونطلع الى قصر وتشحيم، ومن هناك صبغ هم، ترى مو بس العروسه يقشون، هم العريس راح نقشكم بيه، هم راح نصبغ لكم صبغ وتشوفون. هم راح نحط له باروكه وتسولفين. ما اريد العشاء. شوفوني ما يدل. عمي، هاي سيارتنا. كراج ورا. خالد حاليا بالكراج، نطبق السياره. فقرة الحمام نطلع طبعا شوي نطلع لكم تشوفونا غير شكل، اوكي نجيكم بالحمام. طلعنا من الحمام توني مبين علينا جدد لو لا، وشبحه حلوه هذا. يا اخويا جلفت روحك عدل، ما قلت لكم صدق تغير بينا شيء. طلعنا من الحمام صار شوي وجهنا بدوره، تغيرت انا ما يعرفوني هسه. سبحت سبحت خوي. إيه. تعب تعب تعبنا كلش ونقل غرضان هاي الشغلات. ترى ما راح اسابح. دخلنا للبيت والله لا لا لا. كيف ما حيقدر يحاكي من الحمام وهاي والسباحه. راح ينام، عود راح ينام. زين وراح انام شويه. شفتك سمي. طبعا حكيتهم شويه، راح اروح اشوف تجهيزات ملابسه. يا عمري اجى الغدر بويا، فتحوا لي الطريق. عريس ويخدم بيهم، يجيب لهم غديات وما ادري شنو، وين صايرة هاي؟ بس انت ما تسانه، اجى الغدا بويا، شاقه وياكم ترى جوعان بس جوعان. والله. يلا ولد، جبت لك راس. غدا، نسيت بعد روح الغدا، الغدا وين؟ شنو؟ لحم هواي، لحم هواي، لحم. لا لا، هاي لا تسد الباب، كان صوت. تعال. ايه بتشال بتشال بتشال. يلا ماجد، يلا خير. التوزيع الشبكي محمد المحمداوي، محمد المحمداوي. يلا ابو جاسم، خطارنا من القاسم والله على راس التين. تسلم راس. اخوي رايحين للحلاق. مو بثمانية. وراح نحلق عريسنا، فنشوفكم يم الحلاق، واحنا همينا ترتيبات وهاي السوالف. كروري بعد قلبي، ان شاء الله يوم لك وحق علي معريان. بس ادعوا لي، مريض اليوم. ادعوا له، مريض كروري اليوم عندنا تعبان والله شوية نفسيته ومرض، ان شاء الله بالسلامة كر حبيبي. اقول انساك روح وياك طيرررر من الحلاق ماجد رن رن رن. لا حبيبي، حبيب قلبي، هذا حلاق ما رتبه لنا هذا اليوم. دوما المساحة، دوما اذا الدور جهار، دوما اها دوما دوما. ها رئيس قال محد، ها رئيس اوقف رئيس. ايوه حبيبي. طلع ها رئيس. إيه، صح والله. اقرا ما تنتهي. شوف شوفوا، هاي الحلاقة جديده، هاي الحلاقة والله مالته. هاي الحلاقة جديده، سوي هيك نعيم، الله ينعم عليك بعد قلبي. شوف. بالحياة سبحتين بحياتك وبين ذن سبحتين، ناس تجيبك وناس توديك. اي سبحه مال عرس، ناس تجيبك ناس، اللي احنا الناس، احنا الناس. ناس؟ اي لا سامح الله، لا سامح الله بموتك ماجد. الوسواس الخناس. الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس. رجعنا من الحلاق للبيت وراح شو اسمه هذا. راجعين من الحل. ها. هسه راح وراح البس وهي نفسي واشرب واحط العطورات والترتيبات واجيكم تكتبوني بالشادر هناك. سمعتوا؟ خوش. ما في كلها معزوفات. والله يعطيك. هذا القميص انتم تحبونه؟ لا قلتوا لي حلو، شكرا شكرا على القميص على مودكم، من شفت التعليقات كلكم قلتوا حلو فلبسته، والله عندي قميص صانع عندي بدي، بس قلتوا لي حلو، شكرا شكرا. انا بس انا بس لا خلي شعري. تعال حبيبي، تعال حبيبي، تعال تعال تعال، دير بالك على روحك زين. يا عمري. اهتم بزوجتك هواي، وان شاء الله الذرية الصالحة منها سوف تستاهل. ان شاء الله. حبيبي يوم لكم ان شاء الله، يوم الولد الصالح ابو جاسم حياتي، شكرا جزيلا، يوم لك فروس حبيبي. بعد يلا. هلا، وراح نروح العرس، جهزنا العريس واجت ابدل، وهذا mood اليوم. شنو خلينا لكم ماشي، ابدا بيها من هنا لهنا. صدق اقول لكم الحذاء قعدت ويا الموضوع لو ماكو، بس انا شنو نسقت هاي ويا الحذاء. عقل. ايش نسقت؟ عندي ذن شوية من ابيض، نسقت الحذاء ويا هاي، okay؟ يقولون ما نسق. احنا مع العباس حاليا، ابو خضير محل عباس. عالم. بعد احنا يم الشارع. اقول لكم احنا بعد يم الشارع. صديق وصلنا يومين نسولف عليكم. ايوه صارت صديق، وهاي هاي شادر وهاي زلمني. فيديو فيديو مو صور. يلا. تعالوا وقف بدر. راح يصير اندماج، مو راح يصير اندماج. هذا معرس، هذا قبل فترة معرس. الحمد لله والشكر. المرة حامل اهتمام شيء، صار له 5 ايام ما طالع. بس صارت علي صعوبة اليوم. اليوم سهلة، سهلة. النص والله اليوم للنص. دول عندك هجموا قبل فترة هجموا. لا ختم. اللحم الجزء الثالث، تعال انا عظام همينه. ابو اللحم، السلام عليكم. شلونكم؟ اليوم نريدك تقدم اداء كلش حلو باللحم، شنو دورك اليوم؟ شوف ايه ها هيك مفطح الحكي، تسمعونه؟ ايه شتف تاخذ راحتك بالبيت. شلون بالبيت ايش كبر هاللحمه بالبيت؟ بدت الكاميرا هاي طفت شحن واستعانينا بصديقنا عزوز الخليجي. يا حبيبي خدمتك. حبيبي انت ورده، انت ورده. شكرا. راح نكمل فلوقنا هناك. هاي شوف هاي العالم كلها صورت، كلها صورت. هاي تشوفونها فشوي بعد شوي كلها تريد صورها، والما تدز صورته قال لك ها شو القضية وما شنو هاي. فنتحملهم، شو نسوي؟ نتحملهم على مود شخص واحد. عبوسي، هذا عبوسي اخوي، يصيحون لي اخوي بالبيت، برا البيت هم اخوي. عزوز الخليجي حبيب قلبي، مصور محترف فوتوغراف. الاجواء حلوة بالشارع، طالع من الجامع فبالزفت كلكم تشوفونها. وهاي الشغلات، هاي السيارات قدامنا، نواصل. قاعدين يم التصوير، يم التصوير، يم التصوير، يم عليك وعلى راسي كلها زفيتها وكلها وشفت لها، انت قل لي يطلع. زفه؟ شنو هاي؟ زفه. اقول لك شنو هاي صدق؟ اقول لك زفه؟ اقول لك شلون عرس؟ اقول لك شنو؟ ما تدري؟ ما تساعدني؟ هذا هذا انت فراس، انت انا عليك يوم. like like. اقف اقف. عمي الله يساعدكم، الله يساعدكم. اشتراك للقناة، اسمها شو اسمها؟ بعد. يلا مو من عباس، من عباس، من عباس، من عباس. فقير وما عنده. الولد قاضي حياته بس يسوي مونتاج ودعمه. هسه امبارح هي شنو هي؟ بس توسع. بعد قلب علوي. ها انت مو شنو شكلكم؟ هو انا اقلكم. طلبات العريس طبعا زادت وزاد عن حدها. وصلنا البيت دخلناه، فهسه صارت الوضعية لازم نجيب له عشاء هو والمرأة. شاي سفري. شاي، وجينا المطعم راح نجيب له عشاء. قلت لكم قلب. هو جاي قمر. عدم نقص. شنو هالحركه هيك تطلع شو اسمه؟ راح نجيب له هسه قلب وشلاوي. تنزل لا صح. قلب او دقه دجاج وذن الشغلات. فشوفه يم العريس احمد ديله، يستاهل والله يستاهل، عيبكم المطعم. المهم احنا خلصنا، لا تنسون ال like والاشتراك. عن ناس منا ناس منا تسمعنا، like والاشتراك خاطر العريس والله. علاوي كلهم. like هيك صغير. بس هيك. لا like والاشتراك ما تنسوا. بس. يلا نشوفكم بعدين، vlog جديد، عرس جديد، حنة جديده، كل شيء جديد، انتظرونا. okay، بس خلينا نشوف لايكات هذا الفيديو.